نبعد على العاصمه، على le fait que j'étais disponible كل يوم بالتليفون، على حياتي موجودة هوني، على عباد، على تونس، على كل شيء. حتى العباد اللي عرفتهم في الصحراء، ال demi-nomades اللي يمشيوا معناها مثلا مرتين ثلاثة في عام، ياخذوا 3 جمعات مع عائلتهم. C'était juste une expérience magnifique. Je voulais partager cette lumière ou cet aspect loin de la modernité justement. هذيك علاش ما حبيتش نوري حتى شيء à part شنو لابسين وهما في بلايصهم، خاطر واحدة طن وواحدة فرينة، un petit clin d'œil على le fait qu'ils ont besoin de nous. Ils ont عندهم ساق عندنا نحن، واحنا ماذا بينا عندنا ساق عندهم هما. Donc c'était un échange dans ce sens. En fait يظهر لي l'aspect اللي عجبتني برشا c'est العباد اللي خدمت معاهم فهموا mon caractère وحاولوا فهموا ال démarche نتاعي، ما دخلوش فيا في حتى شيء. Il y avait aucune moment où je suis senti sous pression par rapport à qu'est-ce que je dois avoir pour le contenu, qu'est-ce que je dois. مع شوية شوية ضغط من الاخر مع par rapport au texte, mais c'était ça. انا j'ai insisté كان باش نكتبها انا. C'est la première fois que j'ai fait ce genre de choses, mais par rapport au texte explicatif. Mais oui, franchement, c'était une expérience magnifique. Financièrement parlant, c'était كل شيء واضح من الاول، واي حاجة حبيت عليه نجم ناخذها. فما ال matériel موجود في نواه، فما حتى ال matériel مش موجود في نواه جيبوا لي. Je l'encourage des gens, il faut ما كي عندك projet، حتى كان مش واضح من الاول، كي تبدا تخدمها ينجم يزيد يوضح كل يوم معناها، وتنجم تجي تاخذ conseil من العباد اللي في البيرو في نواه، ينجم يعاونوك. كان انت عندك une petite idée ينجم يزيد يدزوك في ثنايا باهيه.